واش عمرك وقفتي مع راسك وتسألتي سؤال واحد بسيط ولكن مرعب؟ شكون كيتحكم في حياتك فعلا؟ واش انت ولا شي حاجة خفية كتحركك من الداخل وانت ما حاش؟ الحقيقة اللي بزاف ديال الناس ما باغيينش يسمعوها هي ان الانسان مرات كثيرة ما كيكونش هو القائد. كتفيق الصباح، كدير نفس العادات، كتفكر بنفس الطريقة، وكتظن انك حر. ولكن واش فكرت نهار شكون زرع هاد الافكار في راسك من الاصل؟ المجتمع، الخوف، التجارب القديمة، ولا نسخة قديمة منك باقية اللي كتسوق؟ الا بغيتي تسترجع التحكم الحقيقي خاصك اولا تفيق، حيت اخطر سجن في هاد الدنيا هو داك اللي كتكون فيه وانت مفكر راسك حر. قول لي في التعليق، واش انت اللي كتقود حياتك ولا شي حاجة اخرى؟